أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا معدن الجود والكرم ويا خالق اللوح والقلم ويا جاعل النور والظلم ويا رب الكعبة والحرم نجنا من كل آفة ومصيبة وبلية وألم بحرمة حبيبك المحترم صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والجهل والعصيان اللهم احفظنا من الآفات الأرضية والسماوية اللهم احفظنا من الأمراض المادية والمعنوية اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال بحرمة سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة